عايزين تاكلوا ايه؟ عايزين ناكل اي حاجه حلوه. اي حاجه حلوه. مم. انت عارف الساعه كام؟ من بالليل مش مشكله يعني. ما شاء الله. انت عارف انا لو اتجلط. انا يعني مش حد غريب، بتيجي من الغريب ولا تيجي من البعيد. أه. انا بقى القريب. يعني انت عايز تجلطني؟ بعد الشهر. مش هتيجي من حد غريب. طيب اركن بقى، هات لي الطبق. معايا هنا طبق. هنعجن بقى، لازم حاجه حلوه. ولو انت سقعانه وفي عز التلج هقول لك تعملي ايه. معاكي 3 معالق سكر، وهنحط عليهم معلقه خميره كبيره، وهنعمل حاجه حلوه. بس عايزه اقول لك الدنيا ساقعه قوي ومش حابه ماسكه بقى وعجن ولت والكلام ده. فهنحط كوبايه ميه دافيه ومش هنلمس العجين. تمام كده، تمام كده. ومعلقه خل حلوه كده كبيره، حطيها بقى على السكر والخميره والميه ورشه ملح. وبرضه بفكرك ان احنا مش هندمس العجين. معايا كوبايه الا ربع زبده على زيت، ورشه بسيطه من الشمر واليانسون، بس طحناهم نص طحنه، ومعلقه كبيره نشا. عندك معلقه لبن بودر ماشي، عندك كوبايه زبادي حطي، ما عندكيش يبقى بميه واديها. معايا كوبايه الا ربع زبده على زيت، تقدري تحطي ربع ونص كوبايه سمنه. خليت منهم حته كده، هبدا اسيحها تفك كده، انا مش بسخنها. ومعايا حوالي كوبايتين دي كده كان نص كوبايه في كيس، وهجيب الباقي. تمام. هبدا احط دي معلقه معلقه، بحيث كوبايه الميه الدافيه تعجنها. تمام كده. هحط معلقه معلقه كده لحد دول بما يعادل كوبايتين دي. كام جرام دي؟ حوالي 350. تمام. وكوبايه الميه الدافيه، الكوبايه اللي بتشربي فيها الشاي. تمام. حوالي يعني 180 جرام، 170 جرام على حسب. بنفس الكوبايه حطي فيها كوبايتين الدقيق. هعجن لحد ايه ما العجينه تبقى متماسكه وما تلزقش في الطبق اللي انا بعجن فيه. تمام كده. بالسباتيولا بمعلقه هتأدي الغرض. طيب هتحطي بيكنج باودر، حطي رشه بسيطه، ما عندكيش ما تحطيش. الخل مع الخميره بيقوم بالمهمه. وبالسباتيولا هتبدأي كده، احنا الساعه 2 بالليل وسقعانين، وهقول لك لما تبقي سقعانه مالكيش نفس تعملي وسهرانين بيذاكروا، هقول لك تعملي ايه. هتعملي اللي انا بعمله ده وهتحطيه في صينيه وهنشوف هيطلع ايه. انا قلت لكم انا سقعانه ومش ناقصانه. تمام كده، تمام كده. هبدأ بقى اعجنهم، مش هحط ايدي، مش عايزين لحوسه بقى وعجن وتقوير بالليل. هي بالسباتيولا هتلفيها لحد ما ايه تعمل معاكي العجينه لسه بتلزق في الطبق. فهحط كمان معلقه دقيق واعجن. تمام كده. هعجن لحد ما احس ان هي اتعجنت معايا ومفيش اي حاجه، الطبق نضيف. مش بتمسك. بالسباتيولا كده. وهجيب صينيه، تدهنيها زيت، تدهنيها سمنه، تدهنيها حته زبده يكون احسن. تمام كده. انا مش هاخد السمنه في حته لسه ما تسيحتش، دي هشيلها اللي وقعت في العجين. تمام. مش هاخدها كلها. تقدري تعمليها بنص كوبايه بس. هاخد الحته دي اللي هي متلجه وهشيلها من العجين، وهلف بقى بيها العجينه. الباقي اللي معايا هتبدا تمسح من الطبق اللي بعجن فيه، مش هيبقى فيه اثر عجين خالص. تمام. زي ما اتفقنا احنا سقعانين ومش ناقصين، ولا تحطي ايدك في عجين ولا تعجيني خالص. انتي بالمعلقه هتلفيها، هتبص تلاقيها الحاجه اللي بتعجني فيها اهي بدأت ايه ما فيهاش عجين وما بتلزقش خالص. تمام كده، تمام كده. هبدأ اهي، شايفين لمت، وشوية الزبدة اللي حطيناهم في الآخر دول بيديلها طعم وبينقلها في حتة تانية. لا تقولي لي كيكة ولا تقولي لي قرص ولا تقولي لي أي حاجة. تعالوا نشوف بقى عملنا إيه الساعة 2 بالليل. تمام كده. هتبدأ، احنا قلنا مش هنحط ايدينا، احنا عجناها اهي، هنسيبها تريح حوالي 10 دقايق. ولو انتي بتشوفيني اول مرة
اتمنى تشجعيني، لايك، متابعة، اشتراك، شيري على قد ما تقدري. انا هنا سبتها تريح 10 دقايق، ما لحقتش، وهبدأ اقطعها كده بالمعلقة. العجينة متماسكة، ولا هي سايلة قوي ولا هي بتلزق، بس بالمعلقة. وهنحط طبعا هنا انا حطيتها جنب بعض، لا هرجع افصلهم شوية. يعني احنا حاطين خميرة، والخميرة هتخمر هيلزقوا كده كده ببعض. هرجع افصلهم من جنب بعض، وهقول لك الخطأ اللي انا وقعت فيه عشان انتي ما تقعيش فيه. تمام. طبعا هنا انا بعد ما لزقتهم في بعض رحت بعدهم عن بعض، لان لسه هيخمروا هيكتروا. يعني العجينه هتخمر وهتملى الصينيه. هوريها لك وهي خمرانه اهي. شايفين الطبق اللي انا عجنت فيه مفهوش، مش بيتلزق خالص. وبالمعلقه سباتيولا افضلي حطي كده، بس سيبي فراغ بين كل واحده. تمام. طبعا انت حاسه ان شكلها مش عاطفي خالص. هوريكي في الاخر هتبقى اخر حته بقى احطها في النص تبقى كبيره شويه اهي. وده اخري معاكم الساعه 2 بالليل. تمام. تمام. سيبيها بقى تخمر. اوريها لك دلوقتي بعد ما تخمر. حسيت انها متفركشه قوي اللي في النص دي، فرحت بالمعلقه كده مسوياها. بعد ما يعني لميت اللي في الطبق اللي عجنت فيه كله، هسويها كويس واقلبها بحيث اما تخمر تبقى شكلها كويس. هي كلها شكلها مش عاطفي، بس هوريها لك هتبقى في الاخر. هسيبها بقى حوالي ساعه كده تخمر. ولو انت حطيتيها فتحت الفرن ويسخن وقفلتيه هتسهل عليك كتير. هتاخد مثلا بتاع ربع ساعة. سيبيها تخمر كده والخميرة تفوت فيها وهوريها لك. ولو انت بتشوفيني لأول مرة اتمنى تشجعيني، لايك، متابعة، اشتراك، شيري على قد ما تقدري. الصفحة لسه يعني مش شغالة، مش متفاعلة قوي. بصي بقى بعد ما خمرت استنيت عليها لحد ما خمرت، غطيتها وسبتها. هنا الخطأ اللي انا وقعت فيه، شغلت الشوايه فوق وتحت مع بعض، فادتني القعر بتاع. بصي عايزه اقول لك ان هي لا كيكه ولا قرص، ولا يعني طعمها في منتهى الجمال. ولو انت حاطه كوبايه زبادي مش لبن يكون قاطع، او حطي عليه معلقه الخل، هتدي طعمها في حته تانية. السوا بتاعها افتحي من تحت، حطيها على الرف الوسطاني حراره 200، وسيبيها لحد ما الحروف تحمر وافتحي عليها الشوايه. لا انا فتحت فوق وتحت، ما تقعيش في الخطأ اللي انا. بس طلعت في منتهى الجمال. بصي احلى من الكيكه بمراحل، هشه وطريه وتحفه وخطيره. بصي الجمال، خطيره. دي بقى مع كوبايه شاي بلبن، مع كوبايه قهوه فرنساوي. انا لما فتحت الشوايه عليها اديتها وش اتلسوعت من فوق، بس هي مستويه وخطيره وخمرانه، واخده راحتها في الخمر عشان الجو ساقع. سبتها حوالي ساعة ونص كده، لقيت عليت. اوعي تسويها من غير ما تحسي ان الخميرة فاتت فيها وعليت معاكي. لو لقيتيها لسه هابطة زي ما انا وريتها لك، بعد ما تخمر لازم تعلى. ما لقيتهاش عليت معاكي ما تسويهاش، تاخد وقتها، الجو ساقع. بصي الجمال، هشاشة وطعم حكاية. 3 معالق سكر مديين لها طعم. ويا سلام بقى لو كوباية خميرة او شوية لبن قاطعين هتبقى زي الفل. تقدري تحشيها اي حاجة، تحشيها اي حاجة، بس انت لو هتحشيها ما تحطيش 3 معالق سكر. في النهاية اتمنى يكون الفيديو نال اعجاب